Bonjour tout le monde, ça va? Aujourd'hui on va prendre une nouvelle leçon grammaticale très simple, très facile à comprendre et également très intéressante. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد ودرس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية نتناول من خلاله une nouvelle règle grammaticale قاعدة في الجرامير مهمة جدا ودرس جد مهم. Alors la leçon du jour c'est le passé composé. Autrefois, la leçon du jour, c'est le passé composé. في فيديو النهارده هنتعرف سويا عن le passé composé. امتى اقدر استخدم ce temps هذا الزمن وازاي اقدر اصرف اي verb n'importe quel verbe au passé composé. اولا le passé composé اي زمن الماضي المركب. يستخدم هذا الزمن للتعبير عن حدث تم وانتهى. انا بستخدم le passé composé عشان اعبر بيه يا ولاد عن حاجه حصلت وخلصت، حاجة انتهت، أكل، شرب، لعب، ذاكر، أي حاجة عملتها في الماضي وانتهت. طيب إزاي أقدر أصرف أي verbe n'importe quel verbe au passé composé؟ يعني أول ما يجي يقول لي مثلا conjugue ce verbe au passé composé، يعني صرف الفيرب ده في الباسي كومبوزي أو يعمل الفيرب ده في الباسي كومبوزي. على طول أشوف الأول الفيرب ده بيجي معاه أو بيجي قبل منه أو بياخد être ou avoir ولا avoir. يبقى دي قاعدة عامة في الباسي كومبوزي. اشوف في الاول الفيرب ده هياخد être ولا avoir. بعد كده بجيب حاجة اسمها لو بارتيسيب باسي دو verbe من الفيرب. بكل بساطة كده انت جايلك فيرب في الباسي كومبوزي، هشوف الاول الفيرب ده هياخد être ولا avoir. بعد كده اشوف الفيرب بيتغير لايه، بيتحول لايه. كلمه بيتغير لايه او بيتحول لايه دي اسمها لو بارتيسيب باسي. يبقى دي يا حبايبي سي لا ريغل جينيرال دو لا لوسون، دي القاعده العامه لو طون او اللوسون بتاعتي. ان اي فيرب يجي لي في الباسي كومبوزي على طول هشوف الاول الفيرب ده بيجي مع être ولا avoir. بعد كده اشوف الفيرب بيتغير لايه، اشوف الفيرب بيتحول لايه. كلمه بيتغير لايه او بيتحول لايه دي اسمها لو بارتيسيب باسي، لو بارتيسيب باسي دو verbe. يبقى دي القاعده العامه عندي ان الفيرب بياخد être او avoir. بعد كده بجيب حاجه اسمها لو بارتيسيب باسي دو verbe. بنشوف بعض الامثله، مديني quelques exercices variés، بعض الامثله المختلفه. Je allais au cinéma، أنا أذهب إلى السينما. Il finir ses devoirs، هو ينهي واجباته. Elle prendre le taxi، هي تأخذ التاكس. Nous lire ce livre، نحن نقرأ هذا الكتاب. أول مثال بيقول لي je allais au cinéma، أنا أذهب إلى السينما. مديني verbe aller، عاوز أعمل الفيرب ده verbe aller في الباسي كومبوزي. إحنا اتفقنا يا حبايبي أول ما يجي يقول لي باسي كومبوزي على طول أشوف الفيرب بياخد être ولا avoir وبعد كده اشوفه بيتغير لايه. طب انا يا مستر معرفش الي بياخد être ولا avoir. انا هقول لك الي بياخد être مع je suis والي بيتغير الى aller. je suis allé، je suis allé ومعنى الفيرب انا ذهبت. المثال الاخر il finir ses devoirs، هو ينهي واجباته. عاوز هنا verbe finir au passé composé في زمن الماضي المركب. اول ما يقول لي حبيبي باسي كومبوزي على طول اشوف الفيرب فينير ده بياخد être ولا avoir. طب انا ما اعرفش يا مستر بياخد être ولا avoir. فينير بياخد avoir ويتغير الى فيني. il a fini، il a fini ses devoirs، هو انهى واجباته او خلص واجباته. المثال الاخر elle prendre le taxi، elle prendre le taxi هي تاخذ التاكس. طيب انا هنا عاوز فيرب prendre في الباسي كومبوزي. زي ما اتفقنا اول ما يقول لي باسي كومبوزي اشوف الفيرب حبيبي بياخد être الاول ولا avoir. طب هنا prendre انا ما اعرفش بياخد être ولا avoir. انا هقول لك prendre بياخد avoir. طيب تاني خطوه اشوف الفيرب بيتغير لايه، بيتحول لايه اللي هي اسمها لو بارتيسيب باسي دو verbe. prendre بياخد avoir ويتغير الى pris. elle a pris، elle a pris le taxi، أي هي أخذت التاكس. nous lire ce livre، نحن نقرأ هذا الكتاب. أنا هنا عاوز يا حبايبي فيرب lire au passé composé في زمن الماضي المركب. على طول ما دام قال لي passé composé اشوف الاول يا حبايبي فيرب lire.
ده بياخد être و avoir ولا avoir؟ انا معرفش يا مستر، انا هقول لك. lire بياخد avoir. avoir مع نو تبقى nous avons. طب lire بيتغير لايه؟ ايه البارتيسيب باسي دو فيرب lire بتاع lire؟ طبعا هتبقى nous avons lu. nous avons lu. احنا قرأنا هذا الكتاب. يبقى انا دلوقتي اول ما يجيب لي فيرب في الباسي كومبوزي على طول اشوف الفيرب ده حبيبي بياخد اتر ولا افوار وبيتغير لايه. طيب انا عندنا فيرب الي حاجه واحده بقى كام حاجه؟ حاجتين، سوي والي. فينير حاجه واحده بقى كام حاجه؟ وفيني. بروندر حاجه واحده بقى كام حاجه؟ بري. حاجتين اتنين، عشان كده سموه كومبوزي. يبقى كلمه كومبوزي اي مركب، يعني الفيرب الحاجه الواحده بيبقى حاجتين اتنين، بيتركب من حاجتين، اما être او avoir plus le participe passé du verbe. يبقى le passé composé هو زمن الماضي المركب. كلمة passé يعني ماضي، وكومبوزي يعني الفيرب الحاجة الواحدة بقى حاجتين اتنين زي ما انتم شايفين كده. طيب دلوقتي انا عندي مشكلتين اتنين. ايه المشكلة الأولى؟ يا مستر ليه الي اخد être وليه فينير اخد avoir وليه بروندر اخد avoir؟ انا هعرف منين يا مستر امتى الفيرب ده بياخد اتر او افوار؟ المشكله الثانيه، ايه اللي خلى الي الي؟ ايه اللي خلى فينير فيني؟ ايه اللي خلى بروندر بري؟ ايه اللي خلى لير لو؟ او بمعنى صح ازاي اقدر اجيب لو بارتيسيب باسي دو فيرب؟ يبقى انا دلوقتي في الباسي كومبوزي عندي مشكلتين اتنين. المشكله الاولى اعرف منين يا مستر الفيرب ده بياخد اتر ولا افوار؟ المشكله الثانيه ازاي اقدر اجيب لو بارتيسيب باسي دو فيرب؟ هنبدا بالمشكله الاولى واللي هي سهله جدا، اتر او افوار. امتى اعرف الفيرب ده بياخد اتر ولا افوار؟ دي مشكله سهله جدا. بص يا حبايبي، كل الفيربات اللي هتقابلك اي فيرب يجي لك بياخد افوار، اجيب معاه افوار اكسبت ما عدا نوعين اتنين من الفيربات. اول نوع لي فيرب برونومينو. لي فيرب برونومينو ودي الفيربات يا اولاد اللي فيها سو او اس ابوستروف. باغ اكزومبل سو كوشي، سابيي، سو لافي، ساموزي، سابلي. اي فيرب فيه سو او اس ابوستروف الفيربات دي على طول بتاخد اتر. يبقى تاني يا حبايبي، كل الفيربات اللي هتقابلك او اي فيرب يجي لك هات معاه افوار. اي فيرب هياخد افوار اكسبت ما عدا نوعين اتنين من الفيربات. لي فيرب برونومينو. لي فيرب برونومينو هي الفيربات اللي فيها سو او الاس ابوستروف. والنوع الثاني حبايبي هي لي 14 فيرب او ال 14 فيربس. 14 فيرب او 14 فيرب هم بس اللي بياخدوا être. Alors ce sont les 14 verbes qui prennent être. هنقرأ مع بعض الفيربات دي ونعرف معانيها. aller يذهب، venir يأتي، arriver يصل، partir يرحل أو يغادر أو يترك مكانه، entrer يدخل، sortir يخرج، naître يولد، mourir يموت، monter أي يصعد أو يطلع سلم أو يركب عربية، descendre ينزل، tomber يقع أو يسقط عكسها، rester يظل أو يبقى، retourner يعود، وverbe passer بمعنى يمر. Alors ce sont les 14 verbes avec être. aller, venir, arriver, partir, entrer, sortir, naître, mourir, monter, descendre, tomber, rester, retourner et finalement passer. يبقى حبايبي دول بس هم الفيربات اللي بتاخد être. لازم اعرف اقرا الفيربات دي كويس. autrefois je répète les 14 verbes avec être. aller, venir, arriver, partir, entrer,
sortir, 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 naître, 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 mourir, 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 monter, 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 descendre, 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 tomber, tomber, rester, rester, retourner, retourner, retourner et finalement passer. passer بمعنى يمر، لأن passer يا حبايبي ليه معنيين اتنين، يقضي أو يمر. لو كان بمعنى يمر هو هياخد être، لو بمعنى يقضي هياخد avoir. هعرف منين يا مستر؟ حسب معنى الجملة. يبقى أنا كده حبايبي حليت أول مشكلة. المشكلة الأولى اللي هي كانت إيه؟ ازاي يا مستر اعرف الفيرب بياخد اتر ولا افواغ؟ واحنا قلنا يا حبايبي ان كل الفيربات هتاخد افواغ ما عدا نوعين اتنين من الفيربات، هي لي فيرب برونومينو، اي فيرب في سو او اس ابوستروف وانت مغمض على طول ده بياخد اتر. النوع الثاني لي 14 فيرب، ال 14 فيرب اللي قلنا نحفظهم سم. autrefois aller venir, aller venir, arriver, partir, entrer, sortir, naître, mourir, monter, descendre, tomber, rester, retourner et finalement passer. المشكلة الثانية، ازاي يا مستر اقدر اجيب لو بارتيسيب باسي دو فيرب؟ بمعنى صح ازاي اقدر اغير الفيرب، ازاي اقدر احول الفيرب. احنا خلاص عرفنا الفيرب بشوفه الاول بياخد اتخ ولا افوار، بعد كده بيتغير لايه؟ اتغ وافوار حليناها. المشكله الثانيه بقى ازاي اقدر اجيب لو بارتيسيب باسي دو فيرب من الفيرب؟ بكل بساطه حبايبي انا بشوف الفيرب، لو الفيرب بروميير جروب او الفيرب بينتهي ب ار على طول انا بكنسل الار، بشيل الار واحط على الاو اكسون تيجو. خلاص يا حبايبي، يبقى بكل بساطه اي فيرب اخره او ار او اي فيرب بروميير جروب انا ببدا اشيل الار واحط على الاو اكسون تيجو، ومش هيختلف النطق، هيبقى نفس النطق. باغ اكزومبل aller aller parler parler jouer jouer، يبقى نفس النطق يا حبايبي ما اختلفش. يبقى تاني حاجه انا بشوف الفيرب يا حبايبي، انا جاي لي مثلا فيرب او ار او فيرب بروميير جروب، بشوف الفيرب ده هياخد اتخ ولا افوار، بعد كده اشوفه بيتغير لايه. طب بيتغير او لو بارتيسيب باسي دو فيرب او البارتيسيب باسي بتاع الفيرب ده بيتغير ليه يا حبايبي؟ بشيل الار واحط على الاو اكسون تيجو. طيب لو كان الفيرب بينتهي اير اير، لو الفيرب اخره اير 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 اير، طبعا واحد يقول لي يا مستر زي افوار زي سافوار زي ريسوفوار، لا يا حبيبي انا هنا بنطق الفيرب اير، يعني اير بنطقها اير. قال لي بكل بساطه حبايبي بشيل منه الار، يبقى اي فيرب اخره اير اير بشوف الفيرب ده بياخد اتر ولا افوار، بعد كده بشيل منه الار. باغ اكزومبل على سبيل المثال finir هيبقى fini، partir parti، sortir sorti، choisir choisi، يبقى اي فيرب اخره اي ار بشيل منه الار زي finir fini، partir parti، sortir sorti، punir puni، réussir réussi، choisir choisi، except. ما عدا ايه يا حبايبي؟ احنا قلنا ان اي فيرب اخره اير اي ار بشيل منه الار، ما عدا ايه بقى؟ 3 فيربات اخلي بالي منهم حبايبي. هو فيرب venir، venir اخره اير بس بيتغير الى venu، mourir mort، offrir offert. venir يعني ياتي بيتغير الى venu، mourir يعني يموت بيتغير الى mort، offrir اي يقدم او يعرض، بيقدم هديه او يعرض هديه، يقدم هديه او يعرض هديه بتتغير الى offert. بعد كده بلاقي عندي مجموعه من الفيرب الirrégulier، الirregular verbs دي لازم احفظها صم كويس جدا لان ملهاش قاعده. être بشوف الفيرب يا حبيبي بياخد اتر ولا افوار بيتغير لايه؟ être été، avoir eux، faire fait، prendre pris، mettre mis. Autrefois être été, avoir eux, faire fait
faire, fait, prendre, pris, prendre, pris, mettre, mis, mettre, mis, boire, bu, boire, bu, lire, lu, lire, lu, voir, vu, voir, vu, bouvoir, bu, bouvoir, bu, vouloir, voulu, vouloir, voulu, vouloir, voulu, descendre, descendu, descendre, descendu. Autrefois, je répète, boire, bu, boire, bu, lire, lu, lire, lu, voir, vu, voir, vu, bouvoir, bu, bouvoir, bu, vouloir, voulu, vouloir, voulu, descendre, descendu. Autre verbe, écrire, écrit, écrire, écrit, naître, né, naître, né, naître, né, recevoir, reçu, recevoir, reçu, recevoir أي verbe to receive يستقبل أو يستلم recevoir, reçu, recevoir, reçu, dire, dit, dire يقول verbe dire يعني يقول بيتغير إلى دي dire دي. يبقى بكل بساطة حبايبي أول ما يقول لي passé composé على طول أشوف الفيرب ده بياخد être ولا avoir. بعد كده أشوف الفيرب بيتغير لإيه أو حاجة اسمها لو participe passé du verbe. احنا دلوقتي خلاص عرفت امتى الفيرب ياخد être أو avoir. اتفقنا زي ما قلنا إن كل الفيربات يا حبايبي هتاخد avoir ما عدا نوعين اتنين من الفيربات. les verbes pronominaux هي الفيربات اللي فيها السو أو الاس apostrophe دي بتاخد être. ولي 14 verbes avec être. ال 14 verbe أو ال 14 verbs اللي بيجوا مع verbe être وهما كالآتي: aller, venir, arriver, partir, entrer, sortir, naître, mourir, monter, descendre, tomber, rester, retourner et passer بمعنى يمر. قلنا المشكلة التانية وهي لو بارتيسيب باسي وبقت سهلة جدا خالص. ازاي اقدر اجيب لو بارتيسيب باسي من الفيرب؟ بكل بساطة لو الفيرب حبايبي بخوميي جروب او اخره او ار انا بشيل الاغ واحط على الاو اكسون تيجو. اكسون تيجو مش هتختلف في النطق هتبقى هي نفس النطق. الي الي بارلي بارلي جوي جوي. لو الفيرب اخره ايغ اي اغ انا بشيل منه الاغ. باغ اكزومبل على سبيل المثال finir, fini, partir, parti, sortir, sorti, choisir, choisi, except ما عدا 3 فيربات أخلي بالي منهم يا حبايبي وهما كالآتي: verbe venir, venir بيتغير إلى venu, venir, venu, venir, venu, mourir, mort, mourir, mort, mourir, mort, offrir, offert, mourir, mort, mourir, mort, offrir, offert, offrir, offert, offrir, offert. بعد كده قلنا في مجموعة من الفيربات لازم احفظها some. Par exemple être, était, être, était, être, était, avoir, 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 faire, fait, faire, fait, faire, fait, prendre, pris, prendre, pris, prendre, pris, mettre, mis, mettre, mis, mettre, mis, mettre, mis, boire, bu, boire, bu, boire, bu, boire, bu, lire, lu, lire, lu, lire, lu, lire, lu, voir, vu, voir, vu, voir, vu, bouvoir, bu, bouvoir, bu, bouvoir, bu, vouloir, voulu, vouloir, voulu, vouloir, voulu, descendre, descendu, descendre, descendu, descendre, descendu, écrire, écrit, écrire, écrit, écrire, écrit, naître, né, naître, né, naître, né, recevoir, reçu, recevoir, reçu, recevoir, reçu, dire, دي. النقطة اللي بعد كده عندي حاجة يا حبايبي اسمها لي مو كلي أي الكي ووردز بتاعة الزمن ده. دلوقتي لو ما جاش قال لي مثلا كونجوج سو فيرب او باسي كومبوزي صرف الفيرب ده في الباسي كومبوزي هعرف منين؟
هعرف منه هو عايز الفيرب ده في الباسي كومبوزي ولا في البريزون ولا في لامبارفي ولا في انهي زمن. في حبايبي كيوردز او الموكلي، دي كلمه بتبقى موجوده اما في اول الجمله او في اخر الجمله او في نص الجمله حتى. من الكلمه دي بعرف هو عاوز الفيرب ده في الباسي كومبوزي ولا زمن تاني غير الباسي كومبوزي. اكيد طبعا الكلمه دي هتدل على الباست، اي كلمه بتدل على الماضي. باكزومبل على سبيل المثال hier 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 امبارح او امس yesterday. avant-hier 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 اول امبارح او before yesterday، اول امبارح او before yesterday. la semaine passée la semaine passée la semaine passée la semaine passée اي last week الاسبوع الماضي، الاسبوع اللي فات. طبعا هنا الكيورد مش كلمه سمن، هنا الكيورد هي كلمه باسي. يعني ممكن نقول مثلا كده لاندي باسي الاثنين اللي فات، ماردي باسي الثلاث اللي فات، لو كور باسي الحصه اللي فاتت. في اي كلمه فيها باسي دي برضو باسي كومبوزي. l'année dernière l'année dernière l'année dernière last year السنه اللي فاتت. برضو كلمه dernière او dernier هي برضو الموكلي بتاعت الباسي كومبوزي. واخيرا طبعا il y a il y a هنا بمعنى منذ، هنا il y a مش بمعنى يوجد، هنا il y a بمعنى منذ يجي بعدها زمن او مده. مثلا il y a une semaine منذ اسبوع حصل كذا. il y a un jour منذ يوم حصل كذا. il y a une heure منذ ساعه حصل كذا. alors ce sont les mots clés du temps. دي الكيوردز بتاعت الباسي كومبوزي هي hier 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 avant-hier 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 la semaine passée la semaine passée la semaine passée l'année dernière l'année dernière l'année dernière ou il y a بمعنى منذ. دلوقتي هنشوف مع بعض quelques exercices variés au passé composé. بعد التمارين على الباسي كومبوزي نجهز بقى ورقة وقلم كده يا ولاد في ايدينا ونبدأ نشارك مع بعض في الحصة. il prendre le train pour partir il prendre le train pour partir il prendre le train pour partir. طيب هنا عاوز فيرب prendre في الباسي كومبوزي. تمام؟ اعمل ايه يا حبايبي؟ قال لي بكل بساطه اشوف في الاول فيرب prendre، الفيرب ده هياخد être ولا avoir. احنا خلاص عرفنا ان كل الفيربات بتاخد avoir ما عدا نوعين اتنين من الفيربات، لي فيرب برونومينو الفيربات اللي فيها السو والاس ابوستروف. تاني حاجه لي 14 فيرب ال 14 فيربس. طبعا هنا prendre هياخد avoir. طيب انا هنا prendre عرفت انه اخد avoir. بعد كده اشوف الفيرب بيتغير لايه او لو بارتيسيب باسي دو سو فيرب. البارتيسيب باسي بتاع الفيرب ده احنا قلنا طبعا ان فيرب prendre هياخد avoir ويتغير الى pris. ils ont pris ils ont pris ومعنى الفيرب هم اخذوا القطر المتجه الى، ومعنى الفيرب هم اخذوا القطر للرحيل. ils ont pris le train pour partir. المثال الآخر vous mangez dans ce restaurant. هنا طبعا ce حرف السي مش بالاس حبايبي بحرف السي ce يعني هذا dans ce restaurant. طب هنا فيرب manger اشوف على طول فيرب manger حبايبي بياخد être ولا avoir. اتفقنا طبعا الفيرب ده هياخد avoir avoir مع vous هتبقى vous avez. وmanger طبعا ده فيرب بروميير جروب اخره er هشيل الار واحط على الاو accent aigu. vous avez mangé accent aigu. hier je rencontrais mes amis au jardin. عايز اقول امبارح انا قابلت اصحابي فين؟ في الحديقه. طبعا الجمله بتبدا بكلمه hier يعني امبارح، دي طبعا كي ووردز للباسي كومبوزي. عاوز فيرب rencontrer. ببدا اشوف الاول هو ما دام قال لي باسي كومبوزي على طول اشوف الفيرب حبايبي بياخد être ولا avoir. طبعا فيرب rencontrer ده بياخد avoir. طيب بعد كده بشوف الفيرب بيتغير لايه.
او لو بارتيسيب باسي دو سو فيرب بتاع الفيرب ده. طبعا rencontrer بياخد avoir ويتغير الى j'ai rencontré j'ai rencontré j'ai rencontré j'ai rencontré. Je lire le journal et je faire le devoir. عاوز فيرب لير في الباسي كومبوزي. بكل بساطة حبايبي هشوف الفيرب الأول لير بياخد اتخ ولا افوار. طبعا لير من الفيربات اللي بتاخد افوار وبتتغير إلى إيه؟ طبعا j'ai lu le journal et je faire. اللي faire بياخد avoir وتغير إلى fait. j'ai fait. Nous faire des crêpes hier. عاوز فيرب faire في الباسي كومبوزي. طبعا بكل بساطة اشوف الفيرب ده يا ولاد بياخد ادخل الاول ولا افوار. طبعا faire مش من 14 فيرب هياخد افوار وتغير الى في. هيبقى الفيرب nous avons fait. Vous prendre le sucre et la confiture. verbe prendre اشوف الاول الفيرب ده بياخد ادخل ولا افوار. طبعا prendre هياخد avoir ويتغير الى pris. vous avez pris le sucre et la confiture. Il travaillait dans le garage. verbe travailler verbe to work يعمل. الفيرب ده طبعا على طول يا اولاد هشوفه بياخد اتخ ولا avoir. طبعا travailler مش من 14 فيرب هياخد avoir ويتغير الى il a travaillé. يبقى انا الفيرب اللي اخره er بشيل منه الاخ واحط على الاو accent aigu. hier je mettre un bulle vert. عاوز فيرب mettre يا حبايبي في الباسي كومبوزي. بكل بساطه فيرب mettre مش من 14 فيرب يبقى الفيرب ده ياخد يا حبايبي avoir ويتغير الى mis. hier j'ai mis. elle venir à 7 heures. elle venir à 7 heures هي تأتي في الساعة 7. verb venir أشوف الفيرب ده الأول حبيبي بياخد être ولا avoir. قال لي طبعا venir بياخد être. طيب بعد كده البارتيسيب باسي بتاع الفيرب ده إيه؟ إحنا قلنا إن أي فيرب آخره ir بشيل منه الآخ زي finir fini choisir choisi partir parti except 3 فيربات منهم venir بتغير إلى venu mourir mort offrir offert. فهنا حبيبي فيرب venir هياخد être ويتغير إلى venu. elle est venue. طيب أخلي بالي من حاجة. أنا حطيت باللون الأسود كده بعد كلمة venu. ليه بقى؟ في حاجة حبيبي اسمها الأكور أو التبعية. التبعية دي أو الأكور دي ما بتجيش إلا مع الفيربات اللي فيها اتخ. بكل بساطة لو الجملة السوجي بتاع الجملة مفرد مؤنث بضيف للبارتيسيب باسي بتاعي عندي إلي بضيف للبارتيسيب باسي بتاعي عندي elle إلي venue. يبقى بكل بساطة حبايبي في حاجة عندي اسمها الأكور أو التبعية. التبعية دي مع الفيربات بس اللي بتاخد اتخ. لو السوجي بتاع الجملة عندي أو فاعل الجملة عندي مفرد مؤنث بحط للبارتيسيب باسي لو هو جامع مؤنث بحط اس. لو جامع مذكر بحط اس. لو مفرد مذكر مش بحط حاجة. elle est venue à 7 heures. elle montait dans le 2e étage. هي صعدت إلى الدور الثاني. طبعا عندي فيرب مونتي بمعنى يصعد. هشوف الفيرب ده الاول حبايبي بياخد اتخ ولا افوار. طبعا مونتي من ال 14 فيرب هياخد اتخ ويتغير الى طبعا الفيرب اخره er بشيل الاغ واحط على الاو اكسون تيجو وما انساش حاجه. هيبقى الفيرب كده الي مونتي. في حاجه في باللون الاسود كده شايفينها. قلت يا حبايبي لو كان الفيرب مع اتخ في حاجه اسمها الاكور او التبعيه اسمها التاني اكور اي التبعيه. التبعيه دي يا حبايبي لو السوجي بتاع الجمله مفرد مؤنث بحط للبارتيسيب باسي لو جمع مؤنث بحط للبارتيسيب باسي اس. لو هو جمع مذكر بحط للبارتيسيب باسي اس.
il naître au soir. طيب verbe naître يعني يولد. الفيرب ده حبايبي من ال 14 فيرب فهياخد être وتغير إلى né. il est né. il est né يعني هو اتولد في المساء. tu se levais à 9 heures. tu se levais à 9 heures. verbe se lever وانا مغمض عينيا. احنا قلنا حبايبي لي فيرب برونيمينو الفيربات اللي فيها سو او الاس ابوستروف وانا مغمض عينيا الفيربات دي بتاخد اتر. بس في مشكله بقى انا هنا اتر احطها فين؟ قبل السو ولا بعد السو؟ قال لي يا مستر الفيربات يا حبايبي اللي فيها السو او اس ابوستروف بتاخد اتر. الاتر بتاخد اتر. اتر بحطها بعد السو بس لازم اول حاجه اغير السو. طب احنا كلنا فاكرين السو. السو مع جو مو مع تو تو مع الإل والإل سو مع نو نو مع الفو فو مع إل افيك اس ولا افيك اس بتبقى سو. فهي اول حاجه هنا يا اولاد السو مع تو هتبقى تو. هتبقى يا حبايبي تو. بس هنا هكتبها تي ابوستروف عشان هجيب بعدها فيرب اتر. اتر مع تو اي وطبعا الفيرب اخر او ار هشيل الاغ واحط اكسون تيجو على الاو. تو تي لوفي. تو تي لوفي. الفيرب الاخر نو سو برومني. طيب انا هنا عاوز فيرب سو برومني في الباسي كومبوزي. بكل بساطه وانا مغمض عينيا اشوف الفيرب الاول هياخد اتر ولا افوار. بعد كده هجيب البارتيسيب باسي دو فيرب من الفيرب. اولا احنا قلنا الفيربات لي فيرب برونيمينو اللي هي الفيربات اللي فيها سو او اس ابوستروف الفيربات دي بتاخد اتر. طب اتر بحطها فين يا حبايبي؟ بحطها بعد السو. بس اهم حاجه لازم اغير السو. السو مع النو بتبقى نو وطبعا فيرب اتر نو نو سوم برومني. نو نو سوم برومني. nous nous sommes promenés. nous nous sommes promenés. nous nous sommes promenés. وخلي بالي من حاجه احنا قلنا حبايبي الفيربات اللي هي بتاخد اتر في حاجه اسمها الاكور. اكور يعني التبعيه. بمعنى ايه؟ لو كان السوجي بتاع الجمله فاعل الجمله مفرد مؤنث بحط او. لو جمع مؤنث بحط او اس طبعا في البارتيسيب باسي. لو جمع مذكر بحط اس. هنا طبعا نو او فو انا ما اعرفش هي جمع مؤنث ولا جمع مذكر من حسب سياق الجمله. لو فهمت ان هي جمع مؤنث هحط او اس. طبعا هنا نو هحط طبعا اس. نو سون برومني. يبقى الفيربات اللي فيها السو او اس ابوستروف بحط اتر بعد السو. اغير الاول السو وبعد كده بجيب فيرب اتر. مثال اخر je suis couché. je suis couché. عاوز فيرب يا ولاد سو كوشي في الباسي كومبوزي. بكل بساطه هشوف الفيرب الاول بياخد اتر ولا افوار. هنا طبعا فيرب سو كوشي من الفيربات لي فيرب برونيمينو الفيربات اللي بتاخد اتر. اتر اتفقنا بحطها فين؟ بحط اتر بعد السو ولازم اغير الاول يا حبايبي السو. طبعا السو مع جو هتبقى مو واجيب فيرب اتر je me suis couché. je me suis couché. nous boire du thé. عاوز فيرب بوار في الباسي كومبوزي. بكل بساطة أشوف الأول فيرب بوار ده بياخد اتر ولا افوار. طبعا بوار من الفيربات اللي بتاخد افوار وبتغير إلى بو. nous avons bu. nous avons bu. nous avons bu du thé. إحنا شربنا شاي. المثال اللي بعد كده ils partirent hier pour Paris. يعني هم رحلوا غدا رحلوا بالامس الى باريس. فيرب بارتير بشوف الفيرب الاول ده حبايبي بياخد اتر ولا افوار. قال لي فيرب بارتير من الفيربات اللي بتاخد اتر. اتر طبعا مع الى افيك اس بتبقى ils sont وبارتير بشيل منها الاغ بتبقى بارتي. وقلت حبايبي ان الفيربات اللي مع اتر في حاجه اسمها الاكور او التبعيه. لو السوجي بتاع الجمله او فاعل الجمله جمع مذكر بحط للبارتيسيب باسي اس. Hier, elle allait avec ses amis. فيرب aller في الباسي كومبوزي بكل بساطة أشوف الأول الفيرب ده بياخد اتر ولا افوار. احنا اتفقنا حبايبي إن فيرب aller من الفيربات اللي بتاخد اتر. طبعا هتبقى اتر elle est allée. elle est allée و aller طبعا هو فيرب بروميير جروب آخر او ار
هشيل الاغ واحط اكسونت ايجو على الاو واستنى بقى. هي ايه الاو اللي باللون الاسود دي؟ احنا اتفقنا في حاجه اسمها الاكور او التبعيه. انا بعد ما اشوف الفيرب بياخد اتخ او افواغ، لو لقيت الفيرب بياخد اتخ في حاجه اسمها التبعيه يا حبايبي. التبعيه دي مع الفيربات اللي بتاخد اتخ بس. لو السوجي بتاع الجمله، لو فاعل الجمله ده مفرد مؤنث، بحط في اخر الفيرب او. رانا سورتير ايير، رانا خرجت امس. فيرب سورتير طبعا من ال 14 فيرب، الفيرب ده حبايبي هياخد اتخ ويتغير الى سورتي. غانا اي سورتي، غانا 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 اي سورتي، غانا اي سورتي، رانا خرجت. طب ايه هي يا مستر الاو اللي باللون الاسود؟ احنا قلنا يا ولاد في حاجه اسمها الاكور او التبعيه. لو فاعل الجمله او السوجي بتاع الجمله عندي مفرد مؤنث، بحط للباسي كومبوزي او. او بحط للباسي كومبوزي او. مون بير مورير. طيب مون بير طبعا ابي اللي هو طبعا il. بشوف الاول فيرب مورير في الباسي كومبوزي، الفيرب ده يا حبايبي هياخد être ويتغير الى mort. Mon père est mort. Mon père est mort avant-hier. بابا يتوفى بالامس. Mon père est mort. Tu jouais au tennis hier. فيرب jouer يا حبايبي من الفيربات اللي بتاخد avoir وبتتغير الى طبعا jouer. Tu as joué, tu as joué au tennis hier. Mon frère choisir un pantalon gris. طبعا هنا عاوز فيرب choisir. فيرب choisir من الفيربات اللي بتاخد avoir. avoir طبعا مع mon frère بتبقى a. choisir فيربات اخرها ir بشيل منها الاخ. Mon frère a choisi un pantalon gris. On voir le match hier. طبعا فيرب voir يعني يرى. الفيرب ده طبعا مش من 14 فيرب ولا هو فيرب برونومينال، يبقى الفيرب ولا هو فيرب برونومينال، يبقى الفيرب ده ياخد يا حبايبي avoir ويتغير الى vu. on a vu احنا شفنا الماتش امبارح.